اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. مغتربة في فرنسا، عنوان تصدر كتير من القنوات من امبارح للنهاردة. سمعت عنه، قلت ادخل، الفضول خدني اشوف في ايه. لقيت يوتيوبر، وانا مش من عادتي اتكلم عن اي يوتيوبر. اخت فاضلة بتبكي ومنهارة، والقنوات اللي منزله لها اللقاء بتاعها اللي تقول لها قلبي وجعني عشانك، واللي تقول لها وجعتي قلبنا، انا زعلانة عليكي، وهي تقول حسيت بالذل وبالمهانة. حبيت اسمع القصة ايه، سمعتها، بس انا مش هقولك زي ما قالولك وجعتي قلبنا، انا هقولك حرقتي دمنا. الاخت الفاضلة مغتربة في فرنسا، احب اقولك كام كلمة كده، كام جملة. احب اقولك ان رب العزة زي ما خلق جوانا القلب خلق العقل، زي ما خلق جوانا الحب خلق الحكمة، زي ما ابتلانا بالذل خلق لنا الكرامة، زي ما خلق الابتلاء ادانا الصبر. رب العزة كرم الأنثى اللي انتي هنتيها. دينك وصى على الأنثى، الدين قال رفقا بالقوارير واستوصوا بالنساء خيرا. يبقى ازاي اطالب الراجل انه يصون المرأة ووصيها عليها واقول له حافظ عليها، في نفس الوقت اللي انا نفسي المرأة بذل نفسي وبهنها وبقلل من شأنها. وعلى الملأ شيرين حلقت شعرها حزن على فراق حسام، وحضرتك مليتي المناديل والقلوب دموع وجع على فراق رضا. ليه قدرتي تغمضي عينيكي بعد ما سابك، وقدرتي تاكلي لقمتك بعد ما سابك، وقدرتي تعيشي وتتنفسي بعد ما سابك؟ يبقى ليه يا شيخة إذا بليتم فاستتروا؟ والمهانة والانكسار والذل في بعض الأمور ابتلاء أستتر بيه، وادعي إن رب العزة يرفع عني الابتلاء ده ويقدرني ويصبرني، ما اطلعش على الملأ. مش حسام ورضا هم اللي زلوكم، انتم اللي زليتوا نفسكم، انتوا اللي مشيتوا ورا هوى قلب باع واشترى فيكم. علشان كده انا بطالبكم بالاعتذار، انا بطالبك بالاعتذار. اعتذري ل3. الاخت مغتربة في فرنسا، لو سمحتي اعتذري ل3. اولهم نمرة 1 في المقام الاول قلبك اللي سلمتيه للي ما صنهوش. نمرة 2 ومهمة جدا كرامتك اللي هنتيها من غير اسباب تستاهل. وعلى الملأ 3 لجنسك، لنوعك، لأنوثتك، لحواء كلها، لكل جنس حواء اللي انتوا طلعتوا على الملأ تهينوا فيه وتقللوا من شأنه. زي ما ربنا خلق جوانا الضعف خلق القوة. ونصيحة من أختك، من جنسك، من بنات حواء، اوعي تخلي مفتاح كرامتك محطوط في كالون باب قلبك. وقبل ما تفتحي الباب اتأكدي ان اللي بيخبط يستاهل يدخل. اما ان ما كانش يستاهل، يبقى على رأي المثل الشعبي الباب اللي يجيلك منه الريح سده واستريح. وانتظرونا الحلقة الجاية من حكايات، روايات، حواديت، حوارات، أشعار، شمس النهار. ولو كنت مكان